السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المحل هذا وش هو المحل هذا؟ تعمل مطعم زناتي. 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 هذا مطعم زناتي جاي en face la CTV تاع العلمة ودبي، كما نقولوا هنا دبي تاع شارع دبي، شارع ساتارنو كما تقولوا. ومرحبا بكم. دوك نعطيكم les plats والحوايج اللي عندهم. خويا واش راك؟ بخير لاباس؟ راك مع الخدمة مع هذه؟ هاي قدمنا ترى les plats. هذا واش هو هذه؟ هاي هذا crêpe. crêpe choco banane. كريب chocolat banane. crêpe banane. وهذا bien soigné bienvenue. وهذا هذو les coca. هذا le manchot à pâte feuilletée. هاي وهذه كيف كيف. كيف. وهذا même chose. soufflé. وهذه هذاك بريك. بريك بوراك. وهذا هذاك زيت وسط الكم. زيد زيد با با با. وهذه محاجب. هذا محاجب ومع السلطة viande hachée. الله يبارك. ندير لك واحد من زيدوا روحوا، زيدوا روحوا لهنا. الله يبارك. هذو محاجب. واش راك حبيبنا؟ واش الشيخ ça va؟ لاباس؟ ça va. راك داير في المحاجب ولا؟ هاي الله يبارك. الله يبارك. حارين. هذه محاجب حارين وحلوين، حارين وحلوين سخونين. سخونين. ça va لاباس بخير. السلام عليكم. هذا هذا ال plat هذا الله يبارك، ما عندي ما نقول فيه. هذا خيرك يا ربي. واش عجبك ال plat هذا؟ ما عند ربي رحمه، رحمه من عند الله سبحانه. نعمه مش رحمه. نعمه نعمه ورحمة. نعمه ورحمة، نعمه ورحمة. الله والله خير يا شيخ. انا جيد. رانا toujours في المطعم، مطعم كيفاه اخوة زناتي. اخوة زناتي كيما لينا ال salade هذه، سلطة variée. هذه شخشوخه، شخشوخه حميص، روز، كبده وصوص، curry، gratin poulet. الله يبارك. مرحبا بكم في اي اي والله هاك بيتزا من هنا. 50 50 50. فطرت ولا ما فطرتش؟ فطرت ولا ما فطرتش؟ الشيف تاعنا مازال ما فطرش. ايوا لازم تفطر باش تعطيه السومه والله. نراقبك شوية نفطر. يعطيك الصحة خويا. عايش كما بارك. اسمع، ورا المعلم دوك، ورا المعلم. كيما شفتيش انا ما شفت والو في حياتك. ديرك البيتزا. تفضل. هذه ميغا. واش راك يا حبيبي؟ والله غير الحمد لله. هذه بيتزا واش كيفاش يسموها؟ بيتزا ميغا. بيتزا ميغا هذه géante هذه. يعطيك الصحة. بيتزا géante ميغا. ها؟ بيتزا géante ميغا. الله يبارك الله يبارك. هيا روح préparer préparer. préparer واجدة كول. كل انا موت. هاني بيتزا كل انا موت ليه. شوف شوف اخويا، شوف شوف الفن. هذا الفن. هذه وكل، هذه وكل من العلمة. ها يا سيدي. الفن يتقلب. يعطيك الصحة خويا. عايشك يعطيك الصحة. هيا المهم صحة فطوركم و bonne journée خويا. انا toujours واش راك دير هذه؟ واش هو هذا؟ انا رانا في الطاكوس حبيبي ما شاء الله. هذا وهذا شاورما. شاورما بالخبز. مرحبا بكم. واش راكم بخير؟ والله في نعمة. بخير صحة لاباس. هاو هاو حيطرة حيطرة. هذا عمي علي. دوك عمي علي صوروه. هذا chef compagnie هذا. كيما راكم تشوفوا شاورما ي préparer في plat شاورما plat frites هذا. plat frites garniture تاع الشاورما. garniture تاع الشاورما. الله يبارك. عمي علي واش راك؟ لاباس والله. لاباس بخير. واش راهي الصحة؟ لا الحمد لله. واش راكم؟ واش مع العلمة مع التوانسة يجوكم توانسة من انا عمي كاين بزاف توانسة يجوا عندكم. بزاف. الله يبارك. الله يبارك. انا عندي ضيف تونسي دوك ومستحفظين بهم. لازم لازم. انا كي يروحوا لبلادهم هما ثاني يستحفظوا بينا. الله يبارك. ها واش لكم هذا عمي علي l'acteur هذا. هذا هو l'acteur عمي علي. واش نقول لك؟ هذا هو الشيف تاعنا. عمي علي واش نقول لك؟ يعطيك الصحة وإن شاء الله ديما هاك. هذه la deuxième fois جيت زرتكم. هذه la deuxième fois. هذه la deuxième. بارك الله فيك. راكم هنا في العجاز شنو خصكم؟ مرحبا بكم. واش نجي ناكلوا دوك؟ مرحبا براسكم دوك. دوك قوموا بيا برك. ربي يجازيك. هاي عايش. شكرا. السلام عليكم. وعليكم. انا مع حمزة، انا مع حمزة في restaurant دوك انا في العلمه. واش عجبتك العلمه شوية يا حمزة؟ عجبني العلمه وتمرجت بال vernis نتاع نسير. والله وتر لي اعصابي ال vernis نتاع نسير. عديته نهار ملوج هاو هذا مش خطيبتك. تستحق كل خير. تستحق. المهم جو à part vernis ممتاز جو. دوك الخبز تاع دوك شوف. هذا خبز تونسي. هذا مش خبز تونسي هذا. ما عندناش خبز. هذا خبز العلمه. اي خويا. دوك شوف قلنا واش قوت. قوت. والله قوت. يعطيك الصحة خويا. حتى الجو ممتاز جدا زاد. هاو كي يجي plat spécial. هذا plat spécial مع عند الاخوة زناتي، restaurant اخوه زناتي جاي قبل la CNTV، en face la CNTV. شوف يا خويا plat اللي عطاو لك اليوم اسيدي، واش تقول فيه؟ ها؟ ها؟ واش؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، انا toujours في العلمه سطرنو بكري. تا jeune راني نشوفك تبيع في les parfums، تبيع في les parfums، تقرا ما تقراش؟ نقرا. ما تقراش، بطلت قرايه. بطلت. دخلت تجارة directe. تجارة directe. وريت راه les parfums تبيع فيهم؟ كاين عندي Invictus Victoria، كاين Scandal. كاين 1 مليون. و d'origine هادو؟ هادو مش d'origine. مش d'origine. moyen برك. moyen برك، حاجة مليحة، مهم حاجة مليحة. حاجة مليحة ايه. الله يبارك. يبارك فيك. تسمى عندك انواع و بيعك صاحبي. اشكال. وهذه القرعة هذه تاع l'alcool هذه وشنو هذه؟ هذه sérum. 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 sérum تاع بارفان. تاع البارفان. سمع. وكاين هذا ال fixateur. fixateur voilà. صافي انت وغادي demander ك تعطي له قرعه صغيرة ولا دير له ال mélange وديك. يعطيك الصحة. تخدم له بارفان. يعطيك الصحة. على الذوق تاعو. والمهنه هذه كيف تعلمتها؟ هذه مهنة دخلت السوق منا من هي وليت بديت شوي بشوي بديت تعدم. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة سيدي. واش عطينا كلمة صغيرة واش تقول les jeunes اللي هم قاعدين بلا خدمة ولا اللي يديروا في الدعوة والشر وهذاك، واش تقول لهم؟ message تاع تجار. قول لهم خدموا عند رواحكم، تخدموا عند الناس. تخدموا عند الناس. اي والله يعطيك الصحة سيدي. السلام عليكم. واسمك اخويا؟ عبد الصمد. عبد الصمد. اخويا صامت صح. هاي السلام عليكم.